ملخص كتاب العقل والقلب والشجاعة، 3 سمات تجعل منك قائدا ناجحا. تأليف ديفيد دوتلتش، بيتر كايرو، ستيفن راينسميث. بصوت خالد حامد. يسلط الكتاب الضوء على مهارات قيادية يجب على القادة ومدراء الأعمال امتلاكها لمواكبة التطور وعالم الأعمال متسارع النمو، ويكونوا قادة كاملين أكفاء قادرين على القيام بأهم أدوارهم. وتتلخص هذه المهارات في 3 جوانب مهمة، هي العقل والقلب والشجاعة. فهل هناك دوافع أخرى لتطوير هذه المهارات لدى القادة؟ وكيف يمكن تطويرها من كل جانب؟ وهل ينبغي أن يكون لمؤسساتهم وشركاتهم دور مساعد في عملية التطوير؟ الفصل الأول: يكون القائد كاملاً إذا وظف العقل والقلب والشجاعة في إدارة الأعمال. القيادة الكاملة مبدأ من الضروري أن يتبناه القادة في إدارة أعمال شركاتهم، وذلك لحاجة الشركات أن تتعامل مع نظيراتها من الشركات العالمية، والارتقاء بمستقبلها الذي يتم بتهيئة الجو الملائم للموظفين للعمل بأريحية ليبتكروا أفكاراً إبداعية. وذلك كله يحتم على القائد إيلاء الاهتمام بشخصيته المتمثلة بإبداء العاطفة ولين الجانب أثناء التعامل مع قادة الشركات الأخرى والموظفين، أكثر من الاهتمام بكم المعلومات التي يكتنزها. أيضاً هناك ظروف تفرض عليه اتخاذ قرارات مصيرية تخص سير العمل، فلا بد من الاستعداد لإبداء الشجاعة. ما سبق لا يعني بالضرورة إهمال الجانب العقلي والمعرفي، إذ يجب تعزيز المهارات القيادية المتعلقة به عبر ابتكار أفكار جديدة لإنجاز الأعمال في المؤسسة لكي تقدم أفضل الخدمات والمنتجات، وترك العمل بالطرق التقليدية التي لا جدوى منها في عصر يتسم بالتغيير والسرعة وغزو الثورة التكنولوجية للعالم. فمثلا شركة نوكيا التي كان لديها العديد من الصناعات توقفت عن أغلبها، باستثناء صناعة الرقاقات الإلكترونية والهواتف التي تواكب عالم التكنولوجيا والاتصالات، فقامت بإضافة ابتكاراتها وأبدعت بهذا المجال. وهناك أسلوبان متبعان لإنجاز الأعمال: أولاً الاستراتيجي المعني بوضع خطط سير العمل، وثانياً التشغيلي الذي يشرف القائد فيه بشكل مباشر على العمل. ويصعب دمج الأسلوبين معاً، لأن القائد الاستراتيجي يبدع في التحليل وخلق الأفكار دون الاهتمام بتنفيذها، أما القائد التشغيلي فلا ينظر لحجم الجهد المبذول للخروج بالأفكار، بل يهمه تنفيذها بأقل الخسائر وأسهل الإمكانيات. وإنه لمن الجيد تنفيذ الأعمال بأفكار ملهمة وأساليب متقنة مع الالتزام بحدود معينة. الفصل الثاني: هناك حدود ينبغي الالتزام بها لتنظيم بيئة العمل والعلاقات. الحدود هي الفواصل الوهمية بين أفراد الشركة الواحدة أو بين الشركات المختلفة، ويجب على القادة الالتزام بها في حال رغبوا بتنفيذ الأعمال بطريقة مغايرة، إذ يؤدي تجاوزها لمشاكل قد تصعب السيطرة عليها. والحدود الواجب على القائد معرفتها وتحديدها هي 5 حدود. أولها الحدود الخارجية، وتحدد بمعرفة الفرق بين أداء المؤسسة بتخصص معين والمعايير العالمية للأداء للتخصص نفسه. وثانيها الحدود الرأسية، وتحدد العلاقة بين المدير والموظفين عبر توجيههم لكيفية أداء العمل
وبين المدير ورئيسه من خلال إطلاعه على مجريات العمل. وثالثها الحدود الأفقية، والتي تحدد العلاقة بين الشركة والموردين لمنتجاتها ومشاركتهم الأفكار والمعلومات. ورابعها الحدود الجغرافية بين البلدان المختلفة، وتحدد من خلال التآلف وتبادل الثقافات والمعارف فيما بينها. وآخرها الحدود الشخصية، التي تحددها العلاقة الشخصية الطيبة بين القائد والموظفين، والتي تؤدي لنجاحه كقائد، كما تعني الاتصاف بالأمانة والنزاهة والانفتاح على الأفكار الجديدة. اقتباس: ولإنجاز المهام يحتاج القادة إلى فهم تعقيد المهمة وإيجاد طريقة لوضع الصعوبات المرتبطة بالتنفيذ في الاعتبار. الفصل الثالث: هناك أسباب تمنع الموظف من تكوين وجهة نظر خاصة به، وتحرمه من التعبير عنها أمام الآخرين. وجهة النظر هي الأفكار التي تعكس سلوك الشخص وقيمه وسياسات شركته، وحري بالقادة أن يمتلكوا وجهة نظر خاصة بهم تجاه ما يحدث من حولهم، لتساعدهم على الصمود عند التعرض للظروف الصعبة. قد تمنع بيئة المؤسسة ذلك عندما تفرض على أفرادها الالتزام الصارم بسياساتها، وتمنعهم من التعبير عن آرائهم، ولا تفتح المجال لهم للاقتداء بالشركات ذات الأداء المرتفع والمتميز، ما يفقد الموظف الثقة بقدرته على الخروج بوجهة نظر جيدة. في حين بإمكان المؤسسات أن تبث في موظفيها الشجاعة على تكوين وجهة نظرهم الخاصة وفق استراتيجية معينة. تتم هذه الاستراتيجية عبر إيجاد الحافز الذي يدعو الموظف للخروج عن القالب العام للعمل داخل المؤسسة، مثل حافز زيادة الإيرادات، أو تشجيع الموظف على البحث عن معلومات جديدة باستخدام الكتب والإنترنت، لتمكنه من الخروج بأفكار مبتكرة وأخذ النافع من هذه الأفكار ودمجها لتقديم فكرة جديدة وشاملة ودقيقة، أو إتاحة المجال للموظف للإفصاح عن آرائه ومشاورة رؤسائه حولها، على أن يكون مستعداً للتخلي عن آرائه أو تعديلها بحسب الظروف الراهنة. الفصل الرابع: القائد الناجح لا يكون قاسياً، ويتفهم حاجيات موظفيه، ويستمع إلى شكاويهم ويمنحهم الثقة. إن ضغط العمل لا ينتهي، ومن الصعوبة تجاهله، ويظهر دور القادة هنا عبر إضفاء الروح المعنوية والحماس بين أفراد المؤسسة، ويتحقق ذلك بتحكيم العاطفة وإبداء اللين في معاملتهم، وتفهم حاجياتهم وشكاويهم دون إهمال النتائج المرجوة منهم، لأن استمرار العمل قائم على الموظفين المبدعين الذين سيتركون العمل إذا انعدم التقدير الذي يحفزهم على الابتكار من المؤسسة، هذا إن لم يحتفظوا بأفكارهم وإن لم يشاركوها مع الآخرين، ما يؤدي إلى انعدام روح التعاون بين أفراد فريق العمل الواحد. يوجد بين الوظائف المختلفة في المؤسسة وطريقة إنجاز الأعمال حدود فاصلة، والشخص المشرف على تحمل مسؤولياتها غير محدد، فالقادة هنا لا يمكنهم فرض سيطرتهم على الموظفين، فدورهم يكمن بتعزيز روح التعاون بينهم، ومنحهم الثقة بعدم إفشاء معلومات مهمة، وبكفاءتهم عندما يعملون مع العملاء، وبأنهم سيكونون بالحماس نفسه إن تركوا للعمل عن بعد، بالرغم من العراقيل التي ستظهر عند التعامل مع الآخرين. اقتباس: يجب أن تشجع المؤسسات تكوين قادة كاملين يمكنهم شرح وجهات نظرهم على نحو منطقي وبطريقة مقنعة وإنسانية. الفصل الخامس: التحلي بالصبر،
وضبط الانفعال عند العمل مع الآخرين له أثر كبير في تسريع عملية الإنجاز. على القائد أن يكون مرناً وصبوراً في معاملته لموظفيه عند الأزمات، كاقتراب الموعد النهائي لإنجاز العمل مثلاً، فالانفعال والعصبية يشكلان عائقاً كبيراً أمام إنجاز العمل، لأنهما يكشفان ما بالقائد من ضعف وقلة كفاءة، ويؤثران على ثقة الموظفين فيه، وعندها سوف يصب كل موظف تركيزه على ضبط انفعاله بدلاً من العمل، ما يؤدي إلى تأخر تسليم العمل المطلوب. والدليل على ذلك هو كارل فيورينا، مديرة شركة هيوليت باكارد، والتي ضغطت على الموظفين لرفع الأداء لمنافسة الشركات الأخرى، وبالغت بعدم الثقة بموظفي الشركة، فطردت كبارها وأضرت بمصلحة الشركة. هناك 3 طرق يمكن للمؤسسات انتهاجها للحد من المعوقات والتغلب عليها. أولها إيلاء الاهتمام باللحظات التي يشك فيها القائد بذاته، وتحديد الشعور الحاضر بتلك اللحظات. وثانيها تحديد سلوك القائد الذي اتبعه في مشكلة ما وأضر بالعمل، ثم تشجيعه على التفكر فيه. وثالثها تقديم المؤسسة بيانات وأدلة تثبت سلبية قرارات القائد وسلوكياته المعوقة للعمل والإنتاج، ما يؤدي بالقائد إلى مراجعة نفسه وسلوكه وإدراك عيوبه ومحاولة تغيير ذاته نحو الأفضل. الفصل السادس: يجب الموازنة بين الاعتماد على البيانات والحدس عند المخاطرة باتخاذ القرار. يظهر دور الشجاعة عند تعرض القائد لمواقف تجبره على اتخاذ قرار يراه صحيحاً، اعتماداً على الوضع الراهن دون النظر للنتائج المتوقعة. والمخاطرة تعتمد على البيانات المطروحة من جهة، وعلى الحدس المعتمد على الخبرة من جهة أخرى. والقائد الناجح يوازن بينهما، فنتخذ القرار المناسب بالحدس وتماشيا مع الموقف والبيانات المتوفرة ذات الصلة، لكن دون الإفراط في استخدامه للحد الذي يلغي أهمية الأخذ بالبيانات. فالرئيس بوش مثلا ارتكب الأخطاء لإفراطه بالحدس دون النظر للعواقب، مثل اتخاذه لقرار الحرب على العراق. وبالإمكان تعليم القادة كيفية الاستخدام الصحيح للشجاعة في اتخاذ القرارات، وذلك بإفساح المجال للموظفين أصحاب الأفكار غير المألوفة بالتعبير عنها وتجربتها والبناء عليها. كما يتوجب تشجيع القادة على استخدام حدسهم وعدم الاعتماد الكلي على البيانات التي قد يرونها كاملة ودقيقة وبلا عيوب، فضلاً عن الاحتكاك مع العملاء خارج المؤسسة لأخذ فكرة عما يرضيهم من الخدمات والمنتجات. ولا بد من إعطاء مكافأة مجزية لمن يقدم على المخاطرة ويتخذ قراراً يتوافق مع مستوى المخاطرة ويؤدي إلى النجاح، مع مراعاة الميزانية العامة للمؤسسة. اقتباس: إننا لا نقترح أن يتجاهل القادة الحقائق، بل نشير إلى أنهم يجدون أنفسهم على نحو متزايد في مواقف لا يمتلكون فيها الوقت اللازم لتجميع كل الحقائق. الفصل السابع: النزاهة لدى القائد مطلب أساسي لتبادل الثقة بينه وبين الموظفين. النزاهة تمثل المبادئ والقيم التي تملي على القائد التصرف السليم إزاء المواقف الصعبة. تعد النزاهة مطلباً أساسياً عند المخاطرة باتخاذ القرارات المتعلقة بأعمال المؤسسة، إذ يساور الشك موظفيها تجاه القائد باعتقادهم أن هذه الأعمال أنجزت لأجل تحقيق مصالح شخصية خفية للقائد. ولكن تحلي القائد بالنزاهة سينعكس حتماً على أداء الموظفين، إذ ستصبح المؤسسة بيئة خصبة لتبادل الثقة والاحترام بين القائد وموظفيه، وسوف يعتبرونه قدوتهم وملهمهم، ما يرفع
من سوية الإنتاج. تكمن المشكلة في قيام القادة بأدوارهم دون الاكتراث بنزاهة تصرفاتهم، لذا يجب توعيتهم وإكسابهم لهذه الميزة من خلال قيام المؤسسة بتفعيل حوارات دائمة مع القادة والموظفين حول النزاهة، لتعزيز الاحترام المتبادل لدى الطرفين، وخاصة عند تعاملهم مع الأزمات التي يجب ألا تؤثر على نزاهتهم. كما يجب على المؤسسة تشجيع الموظفين للإفصاح عن نواياهم لقائدهم قبل اتخاذ قرارات مبنية على العاطفة ومفتقرة للحكمة، مثل الاستقالة من العمل عند شعورهم بالضيق أو بعدم نزاهة المؤسسة أو قادتها، بالإضافة إلى طرح المؤسسة أسئلة على الموظفين بخصوص تصرفات القائد إن كانت منطوية على النزاهة أم لا، مما يساعدهم على اتخاذ إجراءات مناسبة بما يصب في مصلحة العمل. فقرة بارزة من الكتاب: إن إطار العقل والقلب والشجاعة يوصف بحسب رأي الرؤساء التنفيذيين الأذكياء الذين يقولون: اجلبوا المزيد من القادة الأذكياء والماهرين في التعامل مع الناس، والذين يتمتعون بشجاعة التصرف وفقا لمعتقداتهم. الخاتمة: يتحتم على قادة المؤسسات كي يصلوا للكمال القيادي أن يوظفوا العقل والقلب والشجاعة، فيجب أن يتمتعوا بذكاء متقد، وينجزوا المهام بطريقة استثنائية، ويكونوا أصحاب وجهة نظر خاصة يملكون الشجاعة لطرحها، ولا ضرورة للقسوة على موظفيهم لفرض شخصيتهم وإرغامهم على العمل الدؤوب، بل يجب عليهم تحكيم العاطفة واستغلالها لخلق جو من الثقة والاحترام والمحبة، ما يخفف به من حدة ضغط العمل ويساهم في رفع سويته. ولا ضير من استخدام الحدس المبني على الخبرة عند اتخاذ القرارات الصعبة، ولكن شرط رفضه بالبيانات والمعلومات المتاحة وتحليلها بما يفيد المصلحة العامة للمؤسسة. باختصار، على القادة وضع الخطط والاستراتيجيات وتكوين علاقات قائمة على الثقة مع الأفراد، والإقدام على المخاطرات المدروسة لتحقيق مبدأ الريادة.